انا صالحي شيراز، عندي 19، maman تاع deux bébés، سلطان وميلينا، ودركا راني مع التربية en même temps نقرا par correspondance. هاد العام عندي ال bac les langues. انا كنت دايرة une émission pour enfants، و après كي مع سلطان زاد سلطان et tout j'ai arrêté، ودركا راني مازال مع عندي الطبخ، راني مع les bijoux، في les bijoux avec ma mère، les bijoutières et tout، وراني شوية شوية رايحة l'infographie. j'aime bien faire des trucs، راني vais faire des formations باذن الله. Bon، beaucoup plus انا ندخل بنت اختي وبنتي la cuisine معايا. كي نشوفهم يمسوا نتفكر روحي كي كنت انا صغيرة مع ماما، كانت me donner la chance تخليني نعنجر، تخليني نوسخ، تخليني نكسر، درت لها بزاف les bêtises في la cuisine ملي كنت صغيرة، malgré tout كتخليني تعطيني la chance. Du coup انا كي نشوفهم هكذاك ça me dérange pas، au contraire صح نعيا après ما نديباراسي وراك تعرف تقلالات تاع الدراري، mais ولا نفرح، au contraire نتفكر des bons souvenirs ديالي. Bon، انا la cuisine بديتها puisque ma mère ما كانتش بزاف intéressée la cuisine، ماشي pas trop، fait pas trop de gâteaux، درنا غير قيس قيس. Du coup كي بديت انا نكبر شوية بدات تقول لي لا لا بنتي، قالت لي انا باباك فششني وزيد جدك كان فششني، du coup انت non تعلمي.